مولوديا يسمع صح. مولوديا واش يديروا؟ واش يديروا؟ يبوعوا. واللي يسمع واش يديروا؟ كيفاش اللي يسمع؟ صح، بوس عمي سليمان يطلعك، قول له بوسو بوسو هكذا. خلاص قول له. في واحدة هذه. قول له اليوم وخلاص، قول له اليوم وخلاص، قول له. او قال لك اليوم وخلاص. طلع. يلا اطلع دوك اطلع. اسمع شوف هاني قدامهم طلعت اليوم بصح ما نزيدش تجيني. بصح حتى يقول لك واش يحب عمي سليمان، حتى يقول لك واش يحب، قول له قبل واش يحب. عندك واش يسحب واش يسحب. شكون؟ اسمع bon. ومولوديا تحبهم؟ لا لا. كيفاش يديروا مولوديا؟ واش يديروا؟ هذاك لا لا خلينا.